الو يا حبيبي، ايه عملت لك اطيب اكله بتحبها. اكيد اطيب اكله بتحبها، ورق عنب. إيه لا يهمك، ان شاء الله بنكون عندكم بعد ساعتين. ما بعرف، ما بقى يصبر والله ما بتصدق. يا ابو رامي روق دقيقتين بس، واصلة. ابو رامي كان لازم تساعدني، شايفني حامله محمله قاعد تدخن، قاعد تدخن. اخيرا شرفتي. مرت رامي عزمتنا على الغداء مش على العشاء. مرت رامي ايه منيح، في مرة بتسمع منها. المرأة فيش احسن منها، على القليل مرأة هينة منيحة مهتمة بالصبي. كل مرة بيعملنا اياها، بيجي بياكل وبفل. بتضلك على التليفون، عشو معلق على ال cellulaire؟ ركز على الطريق، خطرة تعمل شغلتين مع بعض، ما بتعرف؟ ليكي ما تبلشي. ها؟ بتبلشي. وعشو هالرسالة المهمة هلا؟ لمين هاي؟ لمين بدها تكون يعني؟ لمين؟ زبون طالب تاكسي عم نعمل له اياه. انبسطتي؟ ارتحتي؟ يا أنا يا أنا يا ناسي. ما بدي صباح هلا. ليه ما بدك؟ هيك. خلي القصيدة على كيفها، لبنان جميل وان شاء الله يصير هيك اكثر من هيك. هيدا تكنو. هو المطلوب. يعني تكنو؟ موسيقى جديدة ما بتعرف؟ أنا بعرف. على المدرسة لازم تفوت كل 4 سنين حتى لو كنت عجوز، حتى فصيح. ما بتعرفي يا حضرتك؟ رامي، رامي بيتسمع عليا دايما، ما بتذكر؟ عطول بتنسى. أنا ورامي بنتسمع عليا سوا. أنت ورامي بتتسمعوا هيدي التكنو سوا. إيه. حلو. قلت لك خلينا ناخذ سيارة زينة، هاي الكركوبة من زمان ما كان لازم تمشي على الطرقات. والله العظيم لك سيارتي وبعرفها، صار لي 40 سنة بسوقها. أول سيارة فاتت على الظريف هيدي، أول مرسيدس بالظريف. أول مرسيدس بالظريف، بس أنا بفردان صرت شايفة 20 وحدة على موديلها. لك روقي، في شيء مش ظابط، في مشكل. شو في؟ روقي روقي سمعيني. شفت؟ شفت؟ قلت لك السيارة خربانة. عم شو فرخت الدولاب؟ شو صار؟ ما حسيت بشيء، ما انتبهت على الشيء، عم. ليش بحياتك في شي مرة حسيت؟ تفضل شو عملتي؟ انفخت الدولاب، لك انفخت الدولاب، سيارة طلعتي لها دينا. شو؟ أنا عملت هيك؟ موتورك الخربان. فحصها منيح، أكيد الدولاب أعطى منك هالموتور. منيح اللي بعده ماشي، ليش شو كان ماشي بالأول؟ تفضلتي؟ انبسطتي بعملتك؟ أنا عملت هيك؟ نق نق كله من النق تبعك، بتعرفي توقفي نق حضرتك؟ وين رايح؟ رايح جيب spare. صار mécanicien حضرته. يا ابو رامي شو عم تعمل؟ عم جرب ليه ارسال، ما في خطوط. والدولاب؟ ما في، ما معي. هي كمان غلطتي ما هيك؟ قطع الارسال، عم جرب القط ارسال. يا عيني خوت الزلمه. وهلا شو؟ حملي 3 كيلو ورا عنب، انا فكرك هينه هاي؟ لك مقطوعين باخر معمر الله. بك لحظة لقط ارسال، خليني احكي مع ابو خالد بركي بلاقي لنا spare. الو الو، ايه كيفك يا ابو خالد؟ وعليكم السلام ورحمة الله. ليك الله يخليك، علقان بمشكلة وبدي اياك تحلها. اتكل على الله وعليك. كنت طالع عند ابني رامي، انفخت الدولاب وما لقيت معي spare. الله يخليك، ليك بدك تطلع عند اقرب جراج وتلاقي لي دولاب. لك اكيد يا ابو خالد فيورت ما في. okay ليك اسمع، نحن علقانين شي 20 كيلو بعيد عن محطة خوري، هيدي شي على تاني مفرق على اليمين على طريق دير القمر، عرفتها؟ ايوه تمام. يلا اتكل على الله وعليك. ها okay سلام. يا وهلا شو؟ يا جاي تاخذ له كم ساعة على الطريق ليوصل. في عذابي لك شو باله فاضي، نص الطريق ومنو سقلين وعم بغني كمان. لك يا اخي شو بدك اياني اعمل؟ ما هي ناطرين الزلمه يوصل. فينا ننطر لابد الابدين على الحالة. الله بيعلم كم ساعة بتاخد معه ابو خالد. حملي 3 كيلو ورا عنب، انا منك سقلين؟ ليكي هاتيون، انا جوعان على كل حال. خد. شو ابو خالد؟ 3 ساعات وبعد ما بين. لك الزلمة وعد واصل، كل عليه بحاجة اجيب طريق جديدة. وعشو كل هالصريخ؟ خلص يو. شو قصة هالمفتاح الأحمر؟ أي مفتاح أحمر؟ تالت على اليمين بالعلاقة. هيدا؟ ما بتعرفيه؟ بعده من أيام ما كنت بختار. والبلوزة الزرقاء اللي كنت لابسها امبارحة من لك هيدي؟ مش مذكرتها. لك شو تحقيق؟ شو بك نازلة فيي أسئلة أسئلة أسئلة؟ اليوم الصبح سألتني على الجاتو، مش عارفة جبنا جاتو. ولك خلص، ولك خلص خلص على ايدي اخي معمر الله، ولك وقفي حكي بلا طعمة. ما تكوني خرفت يا ابو رامي. أبو رامي، قلي الحقيقة، عندك مرة تاني؟ لا انت اكيد جنيتي. ما تقلي جنيت، 40 سنة بعرفك، اكيد في شي مخبيه علي، اكيد في شي تاني. خلص خلص، ما بقى تحكي، ما بقى تنطقي ولا لازمة، سكتي. صار العصر، لازم صلي. الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أبو رامي، قلي شو فيه؟ شو عم بصير؟ أهبل أنا حتى أفكر إنه كيف فيي أضحك عليك. شو بتقصد؟ شو بتقصد؟ يعني إيه؟ إيه مبلا في مرة تانية من زمان زمان في عشيقة؟ كيف تسترجي؟ ما بتخاف الله؟ أنا اللي على خدمتك 40 سنة، كيف تسمح لحالك؟ كيف تقلل احترامي؟ لا مش عشيقة. شو؟ شو يعني؟ شو يعني؟ هيدي مرتي، عندي مرة تانية. تاتيري. شو؟ وعندي ولاد تانيين غير رامي، عندي بيت تاني، وعندي حياة تانية. عيد لشو؟ ايه عندي مرة تانية. خلص خلص، ما بقى بدي اسمع شي. قلت له وين رايحة من عندك؟ ما في شي هونيك. ما في شيء هونيك، هون كمان ما في شيء. عفوقة. نعم. انت مفكر حالك ابو رامي؟ رامي مش منك. شو؟ شو قلتي؟ يا شاب حبك للزعيم ما تكون مبالغ، صار فيك تجيب ولاد بس من العمر منك بالغ، راسك فارغ وللنصب مش أداة، اتركها بشأنها للفتاة. خلي القصيدة عكيفة، لبنان جميل وإن شاء الله يصير يهيج أكتر من هيفا. هيدا هو المطلوب، تخدش الإسطوانة لأن الظاهر الدولة رفعت سيفها. تثبيت خطوط مش نفوس، عالمدرسة لازم تفوت كل 4 سنين حتى لو كنت عجوز. ما حدا فصيح كالفلوس، الكلام من دون مال حلو بس ما بيخليك تفوز. على الأرجح انفلونزا الخنازير ما بتعدم الجلوس حد واحد مرشح. الدولة أولا ثانيا وبعد، خلي صوتك أجمل من أكاديمية رولا سعد. مثل تمام سلام الوضع أرعى، إجا غسان وخفنا ما يجيب معه القطط الأربعة، كونه الريحة فايحة. جمل هالمقطع رح ينشطبوا عكس الأسامي عاللايحة. يا شب حبك للزعيم ما تكون مبالغ، صار فيك تجيب ولاد بس من العمر منك بالغ، راسك فارغ وللنصب مش أداة، اتركها بشأنها للفتاة. يا شب حبك للزعيم ما تكون مبالغ، صار فيك تجيب ولاد بس من العمر منك.